السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين قناة أمي، إن شاء الله كامل لاباس عليكم. واللي دخلوا معنا جديد نقول لهم مرحبا بكم، ما تنسوناش بال like كي يصلكم إن شاء الله كل جديد، قناتي تكبر معاكم. اليوم حضرت لكم مقراطة تفطر بالبنة، مكونات بسيطة والبنة ما نحكي لكم، جربوها وردوا لي بالخبر. أولا حضروا عندنا كأس من الرز، نديروه في الماء يغلي مع الملح، نحطوه بجهة، ونروحو نقشرو البطاطا ونقشرو الدنجال، نقطعوه مربعات صغيرة، والدنجال متنساوش تخلوه في الماء والملح والخل، ونغلوهم ونحطوهم بجهة. ونروحو نحضرو ربع ستر من الدجاج، نقطعوه على هذه الطريقة ونتوابلوه مليح بالتوابل اللي عندك، توابل الدجاج، كمون الأبيض، فلفل يكحل، ثوم، العكري، ونتوابلوه ونخلطوه مليح، ونروحو نقلوه بجهة. نديرو المقلة، نديرو فيه الزيت ونخلوه يتقلى بجهة. نحطوه فوق النار يتقلى. ونروحو نحضرو البشاميل. البشاميل هي عندي كيس من الحليب، حليب العادي تاع 3000، نفرقو كأسين ونصف من الحليب، ونفرقو عليهم مغرف من النشاء وزوج مغارف من الفارينة والملح، ونخلطهم مليح، خلطهم مليح حتى يتحل معنا الفارينة، ونحطوه فوق النار ونستمر في الخلط حتى يتكاثف معنا، حتى نوصل للنتيجة اللي رانا نحوسو عليها. نروحو للدجاج، نضع عليه حبة بصل نكونو قطعناها ربيعة، ونخلوها تكرمل مع الدجاج. ونفرقو عليه بعد ما طابت معنا البصل، نفرقو عليه نصف كأس من البشاميل. بعد ما وجدت معنا البشاميل نفرقو عليه مغرف من المارغرين أو الزبدة اللي عندك موجودة. وكان عندي أنا هذا الفرماج المثلثات، فرت عليه 3 حبات من الفرماج. وانتي ديري الفرماج اللي عندك، سواء كان تاع بيدون سواء كان مبشور، اللي عندك ديريه، خلطيه حطيه بجهة، وديري له شوية فلفل أكحل. ونروحو نجيبو صحن كبير نفرقو عليه الخضر اللي قليناها، الدجاج والبطاطا والرز بعد ما طاب معانا وتفلى، نفرقوهم ونخلطوهم مع بعضهم. دنجال قليناه في الزيت، اللي ولادهم ما يحبوش الدنجال ديريه لهم قراته، ما يبانش في وسط القراته ويحبوه، راح يحبوه وياكلوه. خلطيه مع بعضهم. نروح نجيبو ال plat اللي رايح نحضرو فيه القراته، فرقوا فيه البشاميل، فرقوا النص، نحتفظوا بالنص الباقي من البشاميل، نفرقوا الخضر، فرقوا النصف. وزعيها كامل على ال plat. نفرقوا la sauce تاع الدجاج. خرجت بنتو هايلة la sauce تاع الدجاج، بنتو روعة، تقدري تديريه كوجبة. نروحو نفرقو الخضرة اللي بقات، نوزعوها على الكراتان. نوزعوها مليح ما يجيناش جهة طالعة وجهة هابطة. ونصرفوا البشاميل اللي بقات معنا. نحاولوا نعدلوها بدل المغرف اللي تساعدنا مليح، مغرف سيليكون، نعدلو مليح السطح تاع الكراتان، نوزعو كامل البشاميل ونروحو نحطوها في الفرن حتى تحمر، حتى تنشف معنا من تحت تحمر من فوق. ديك الساعة نخرجوها نقطعوها وشهية طيبة، صدقوني خرجت روعة روعة. تستحق الإعجاب، تستحق اللايك، ديروا لي لايك، ربي يحفظكم إن شاء الله، ديروا لي لايك له قناتي إن شاء الله تكبر معك. ما تنسوش تحصنوا أنفسكم بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حصنوا أنفسكم، حصنوا أولادكم، حصنوا بيوتكم.